عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير بصحه جيده وفي احسن الاحوال. اليوم كما كتشوفوا بغيت نحضر معكم واحد الطبق اللي هو الدجاج هكا محمر ومعمر بالشعريه الصينيه. عندي هنا البنات جوج بصلات، عندي الربيع مقطع، عندي الفيرميسيل، الزيتون، شويه الحامض مصيار، سكينجبير، الخرق معك، التحميره، الابزار، عندي العطريه ديال الدجاج، شويه الزعفران شعره، واللي عنده السمن يديرو. هنا الدجاج ديالي راه كينشف. بعد ما نشف ليا الدجاج ديالي غادي ندوز باش ندير ليه العطريه. عندي هنا زيت المائده، زيت العود، صوص صوجا، زعفران شعره، العطريه ديال الدجاج، شويه البزار، التحميره والخرقوم وسكينجبير، واللي عنده السمن وبغى يديرو. انا ما كيعجبنيش داكشي علاش ما درتوش، واللي بغى يدير حتى لا موطارد انا كنديروه هو الاخر. اللي بغى يرقد به انا كنخليه هو الاخر. الملح ما غاديش نكتر حقاش الدجاج غاسله بالملح. المهم غادي نحاول ندير هاد العطريه ديالي بلا ما بلا حتى شي حاجه، غير داك الخل والزيت هما اللي غادي نخلط بهم العطريه ديالي، وغادي نحاول ندخلهم في الدجاج مزيان ونتقو بالستر باش يشرب حتى هو العطريه ونخليهم يرتاحوا. هنا عندي البنات الربيع والحامض مصير مطحون. هنا كما كتشوفوا كنحاول ندخل فيه ديك العطريه مزيان حتى في دوك الجياب ديالو باش كيجيو بنان. دابا غادي نخليهم هكا كيشربوا ديك العطريه، من بعد عاد نزيد عليهم شويه ديال الحار وشويه د المطارد وغادي ندوز معكم. هنا البنات كما كتشوفوا خديت جوج بصلات غادي نشلطهم وغادي نديرهم في الطحانه مع جوج ريوس ديال الثومه. انا البنات ما كنديرش البصله بزاف في التغميره، هذا سر من الاسرار اللي كتخلي التغميره تنجح. ما كنبغيش البصله بزاف، وغتشوفوا الطريقه اللي كندير باش كتجي معلكه وزوينه وذهبيه. البنات ما غاديش نطحنها حتى تولي بحال اللبا، غادي غير نشلضها غير شويه.
البنات كما كتشوفوا الشعريه الصينيه ديالي حتى هي غادي نديرها في الماء طايب. هنا راه درت المطارد وشويه الحار، غادي نخليهم يرقدوا مزيان وعاد من بعد نرجع ليهم. غادي نبداو على بركه الله. نطيب الدجاج ديالي. دابا البنات هنا درت تقريبا شي 2 معالق ديال الزيت، ما كنبغيش نكثر بزاف، انا كندير كلشي في دقه واحده. دابا درت هذوك شي وشات هكا ديال الدجاج، غادي نشحرهم واحد شويه ومن بعد غادي نزيد غير شويه د الماء، ماشي بزاف، ما كنكثرش الماء. نتوما غتشوفوا شحال غادي ندير اللي غيطيب فيه، ما كنعمرش عليه. غتقولوا لي علاش ما سديتيش الدجاج؟ لحقاش غادي نعمروا بالشعريه الصينيه، داكشي علاش ما سديتوش. شوفوا البنات القياس ديال الماء، غادي نزيد كاس تقريبا كبير وغادي نخليه هو اللي غادي يطيب فيه. غادي نقص عليه البوطون ونخليه. هنا بعد ما طاب لي الدجاج ديالي وحيدته، زدت عليه دوك جوج بصيلات اللي شلطت. كما كتشوفوا راه ما غاديش نزيد البصله، هذا الشيء اللي درت هو اللي غادي ندير به التغميره ديالي. شوفوا البنات الماء راه هو البصله هي كتطلق الماء، ما بغيتش نزيد الماء، داكشي علاش باش يجي خاتر وما ياخذش ليا الوقت بزاف في الطياب. شوفوا الناس كتحركوا شويه وكتخليو البوطه منقوصه وكتسدوا عليها، تنقصوا على البوطه وكتخليوها هكا طيب على خاطرها. خديت المطارد وشويه ديال الحار، الصلصه الحاره وشويه الزبده هما باش غادي ندهن الدجاج ديالي باش ندخلو الفران. غادي نغطيه بابي كويسون باش ما يقصاحش ليا، وغادي نعمرو بالفيرميسيل حتى نبغي نحمرو، عاد نحيد ليه داك البابي فيلم او ورق الطهي باش يتحمر ليا من الفوق. المهم خليكم مع الفيديو باش تشوفوا الشكل النهائي ديالو كيفاش كيجي. دابا غادي ندوز معكم للتغميره باش نوريكم الطريقه اللي كتخليها تجي معسله وزوينه، وحتى الطريقه سهله البنات. البنات شوفوا البصله ديالي راه بدات كتذوب وبدا كيختار ليا داك لاصوص ديالي مع دوك القشيوشات ديال الدجاج. ها نتوما البنات، ها السر الاول، كديروا معلقه ديال سنيده ولا معلقه ديال العسل باش كتجي معسله وحتى اللون ديالها كيكون ذهبي. والسر الثاني غادي نقولوا لكم، غير خليكم مع الفيديو باش كتجي هكا معلكه وزوينه. هذا الفيديو درتو تحت الطلب ديال البنات هما اللي بغاوه. كنت واحد المره لحتو في ستوري قالوا لي شاركي معنا الطريقه ديالك. البنات كما كتشوفوا الطنجره ديالي راها ما محروقه ما والو، شوها. انا الغرض ديالي انها تحرق واحد شويه باش كتجي ملبيه وكتجي غزاله وحتى اللون كيولي ذهبي. غادي نخليها منقوص عليها البوطه، غادي نبقى نحرك شويه ومن بعد غادي نغطيها وغنخليها حتى تشد ليا شويه ونرجع نبقى نحرك فيها عاوتاني باش ما تلصقش. انا ما بغيتهاش تلصق، بغيتها غير تشد واحد شويه. المهم غنغطيها ونرجع معاكم. هنا الدجاج ديالي راه عمرته بالفيرميسيل وحيت لي بابي كويسون باش يتحمر واحد شويه من الفوق. هنا البنات شوفوا التغميره ديالي كيفاش ولات من درت ليه هذاك السنيده. شوفوا الطنجره كيفاش ولات، كنبقى نحرك في ديك البلاصه حتى كتعلق مزيان. شوفوا البنات ما كنكثروش السنيده البنات، غير شي معلقه صغيره تقريبا. شوفوا كيفاش كتجي غزاله وحتى ديك البصله ما كتبقاش مع نصها كتذوب. غير جربوا الطريقه غتعجبكم. هذا الشكل النهائي ديال التغميره ديالي من بعد ما كنطفي عليها. شو ما كيبقاش فيها حس الماء كاع، كيبقى غير ديك البصله وداك شويه ديال الزيت اللي درت. ها هي ما فيها لا سمن لا حتى شي حاجه وكتجي غزاله. هنا البنات راه ديت الدجاج ديالي راه طاب، بديت كنقاد فيه هكا في الطبسيل. قاديت الخس والبيض وشويه د اللوز الشلايض هكا المرافقات اللي غندير معاه. النهائي ديالو كيفاش كيجي. كنتمنى يعجبكم الفيديو، اللي عجبو الفيديو يخلي ليا لايك. السلام عليكم، تهلاو في راسكم وفي امان الله، الى فيديو قادم ان شاء الله.